وأقمنا الصلاة وآتينا وأطعنا الله ورسوله चाचू जी आस्था बोलो सुभान अल्लाह सलामत रहो कारी साहब إنما يريد الرجس أهل ويطهرهم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله إن الله كان لطيفا خبيرا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وصل لربك وانحر